عسلامة خديجة، مرحبا بك اليوم معنا. عسلامة. عايشك يعيشك. ويعيشك ويعطيك الصحة اللي انت قبلت اليوم باش تصوروا معنا الفيديو. دونك ميرسي. عايشك. دونك الفيديو اللي باش نحكيو عليه اليوم هي ريادة الأعمال وتكنولوجيا لتسهيل حياة الأشخاص ذوي الاحتياجات الخصوصية. باش نتعرفوا عليك، باش نتعرفوا على المشروع بتاعك والتكنولوجيا المستعملة في المشروع. أما قبل هذا الكل خليني نتعرف عليك. خديجة جدولي، قاعدة جوجير توا ستارت اب اسمها هوكار. قاعدين نخدموا أنا والكوفونداتور متاعي على une voiture électrique pour personnes à mobilité réduite. واضح. وشنو هو الباركور اللي عملته؟ Alors أنا قريت في l'université industrie et procédés alimentaires. معناها c'est complètement à côté من اللي نعمل فيه توا، من الجملة في الدومين de l'automobile. قريت في l'agroalimentaire. أما j'étais très très active في le domaine associatif ملي كنت في l'université. Donc ما عادش كان يعرفوا ISEC, junior entreprise. J'étais très très active. J'ai même fondé une junior entreprise في l'université متاعي, rien que pour promouvoir l'esprit entrepreneurial عند les étudiants. Donc اللي نتعلموا من les associations البرة من l'école, je l'implémente, j'essaie de l'implémenter في الكلوب اللي عملته في l'université pour promouvoir l'esprit هذاك عند les étudiants. خاطر نتفكر وقتها في l'école نتاعنا on n'avait pas beaucoup de c'était اقرا روح ما فماش برشا اكتيفيتي, دونك حبيت نحييها شوي. من بعد كملت القرايه. من الاول بون جيت كل بيريود اللي تحب تلوج على خدمه ايتو, مي فينالمون سيتي با ترو مون تروك. وزيد فما المشكله نتاع لو ترونسبور اللي انا كانت عندي من قبل, دونك منها هي من المشكله هذيك بديت جيساي دو تروفي اون سوليوشن. داكا ونحكيو عليها اكثر. اما واضح الغرام كان موجود من الاول نتاع الانتربرونيا ورياده الاعمال اي انا اونتر بارونتيز يقولوا لي كان جيت معناها كانك تجي محاميه ولا حاجه في الدار, خاطر جي توجور ليسبري هذاك ليدر اللي ديما نحب نعمل حاجات, فهمت, ندافع على العباد هكاك. دونك جيتي توجور كوم سا ملي انا صغيره. دونك سي فينو ناتورالمون. بون مش معناتها راني كنت من الاول فما كلي من الاول تبدا حشام وما عندكش برشا اكسبيريونس وما تحبش, ما هذاك الكل تخدم عليه. اي اكيد. والحاجه الاولى اللي تنجم نتعاونوا سورتو وقت احنا في اليونيفرسيتي هما لي كلوب ولا في اسوسياتيف فريمون. سي تري تري امبورطون. برشا راهو ما عندهمش معناها ما يعطيوهاش قيمه الحكايه هذه, سورتو لي المديرين نتاع لي زيكول اليونيفرسيتي ما يعطيوهاش قيمه. ما راهي مهمه برشا. القرايه وحدها ما تعمل حتى شيء, هي اللي باش تعلمك كيفاش حتى الحاجات البسيطه كيفاش تبيع روح باش تلقى خدمه من بعد نهار اخر. دونك هي اللي تعلمك, خاطر لي سوفت سكيلز الكل تتعلمهم غادي. موافقك الراي على الاخر. دونك كيف ما قلت لك اليوم باش نحكيو على رياده الاعمال وزاد باش نحكيو على التكنولوجيا اللي نجموا نستعملوها لتسهيل حياه الاشخاص ذوي الاحتياجات الخصوصيه. دونك نحب نسالك حسب التجربه نتاعك, الى مدى تنجم تسهل التكنولوجيا الحياه نتاع الاشخاص ذوي الاحتياجات الخصوصيه, وخاصه المجالات اللي انت تعرضت لهم, يا اما لقيت فيهم التكنولوجيا اللي نجمت تسهل الاستعمال نتاعهم, والا ترى فيهم اللي هوني بالحق لازمنا نستعملوا التكنولوجيا باش نجموا نسهلوا الاستعمال نتاعها, ولا تعرف في المجالات هذيا مثلا تعليم والا صحه والا ترفيه والا تنقل كما انت كنت تقول لنا. دونك شنو هي حسب التجربه نتاعك, شنو رايك في الحكايه هذه؟ هو راهو لي تكنولوجي اللي يعاونوا بور الهانديكاب موجودين برشا بالبطاطا, اما في تونس ما فماش, ما عندناش برشا حاجات. عندنا كان لو مينيموم البازيك اللي هما فوتوي رولون حاجات هكاك. بعدها باش نقول لك استعملت حاجات ما استعملتش كان اللي موجود في تونس اللي عندنا في تونس, فهمت, يابي با برشا بوكو ديد. اما حسب التجربه نتاعك معناها فريمون عرضتك لي سيتوياسيون تاع قلت هوني كان جاي فما ان برودوي مثلا تكنولوجيك راهي كانت اسهل التعامل في السيتوياسيون هذه مثلا. هو ابسط الحاجات ديجا الاكسيسيبيليتي في لي باتيمون لي رامب وهالحكايات هذوما
اللي ميم سي قاعدين يعملوا فيهم مي كيما يقولوا تبرئة ذمة يعملوا فيهم معناها هاك عملنا واحدة وكهو تلقى صاعدة تقول عليه باش تطلع في جبل حتى في لي نورم نو ريسبكت با لي نورم فهمت دونك فما هكاكا فما لي رامب اللي بالحق هذوك كان يعملوهم تسهل برشا الاكسيسيبيليتي داير في اليونيفرسيتي نتاعي وقتها ما دخلت وقت اللي كنت باش نقرا باش هما عملوا لي رامب ويافي ميم ماده هكايا عاليه اللي واحد لازم يفحج عليها هذيك كسروها بالدي ديمونسيون نتاع الكاروسه نتاعي باش نجم انا نمشي ونجي وندخل ونخرج نتعدى لي زونفي اكسيتيرا باش تبدا المشي نتاعي كلها اكسيسيبل الحاجه الوحيده اللي قاعدت ما هيش اكسيسيبل هي لي لابوراتوار اللي فوق بروميير ايتاج دونك هذوكم يا با داسانسور لازم يهزوني هذيك هي معناها كل ما عندي تي بي الفوق لازم يهزوني فوق شنو اللي اخر ابري فما لي تكنولوجي لي كوادريبليجيك اللي يساعدوا اللي هما لي اورديناتور بور اكرير فما برشا حاجات نجم حتى الهوم اسيستنت يبدا اسيستون في الدار هكا تو اللي نحكيو على سمارت هوم على الضوء اي alors là je peux te dire اللي مشيت وشفت en Espagne par exemple كيف تقول هوم سمارت هوم سي سمارت هوم معناها سي فريمون اكستراوردينير سكيل فون توت لا تكنولوجي ils ont tout un mini village في tout ce qui est adaptation et tu choisis تمشي تختار شنو اللي تحب حاجتك لي موتور اللي باش يهبطوا لك لي زيليمون نتاع الكوجينه يهبطوا لك النيفو نتاعك ويعاودوا يطلعوا ليفيي تحبوا يطلعوا ويهبط لي سال دو بان لي شامبر حتى بور فير لي زادابتاسيون للكراهب alors là حتى pour les non voyants راهو عندهم عاملين une application mobile elle est toujours activée où les femmes des symboles بحذا بيبان ولا بحذا دروج ولا بحذا اسانسور de manière اللي il suffit العبد يتعدى على روحه يكون ماشي على روحه التليفون يقول له راك على اليمين باش تلقى اسانسور على اليسار باش تلقى دروج راك تقدم قدام شويه باش تلقى بيت فهمت rien que il détecte les applications les symboles هذوكم اللي محطوطين حاجه تعمل فرق كبير بكذا اكزاكتومون لا هكاك حاجه ما نجموش نستغنيو عليها فريمون تمشي اكثر نتاعك ونتصور هذاك علاش انت بديت المشروع نتاعك باش تسهل التنقل خاطرك المشروع خارج من ان بوزون ريال اي سي اي بيان سور هي ديجا انا كيما قلت لك جافي توجور دي ديفيكولتي باش نتحرك كل يوم بلايص بعض خاصه باش نمشي نقرا لازم يا ما ديما توصلني يا توا وليت كيف بالخدمه وخويا كبر ولا عنده بيرمي ولا هو يوصلني مي سينون كيف ما تلقى حتى حد لازم تستعمل تاكسي تتصرف مش باش تقعد قاعد في الدار ومالغري سا راني كنت ماكسيموم نحضر الكل معناها ما نغيبش نغيب كيلكو فوا وقت اللي نمرض ولا بالحق معناها كيما الناس الكل ولا كيف نحبوا نفسه هذيك حاجه موضوع اما هذاك موضوعك اما بالحق وقتها الاكسيسيبيليتي سي امبورطون دونك لقيت المشكله هذيك كيفاش باش انا ديجا حابه روحي نحل المشكله فهمت دونك جي اسيي دو فوار ا ليترونجي شنو اللي موجود خاطر فما لافونتاج انه عندنا كل ليكزونيراسيون دابو باش تجيب كهرباء من برا مي ريالمون راهي كي بيها كي بلاش فرانشمون خاطر واحد باش يجيب كهرباء لازم يجيبها سولون المواصفات اللي هما حاطينهم اللي هي كهرباء فينالمون عاديه جوست فيها بوات اوتوماتيك وكاميرات ريكول وكهو اذا كان فيها موديفيكاسيون اخرى زايده نتاع اكسيسيبيليتي ولا ادابتاسيون تخلص عليها ديوانه فهمت كونت انا ماهيش فريمون ماهوش حل دونك حاولت انا باش نجيب كهرباء من برا سا كوت شير ان بلوس لازمك عندك شكون برا باش يجيبها لك اذا ما عندكش شغل هكاك شفت زاده فما دي زونتربريز
برا اللي يبيعوا دي فواتور إلكتريك اللي معناها أدابتي فوتوي رولون تنجم تستعملهم تو حبيت نجرب ناخذ واحدة قلت أنا جو سوي فونسوز دونك برا ما عندي ما نخسر خلينا نسألهم حتى كان أو بير ما دخلتش لتونس نجرب نسأل نجرب فوالا دونك سألت وشفت ديجا يفو باي اون دوفيز اللي احنا ممنوع في تونس يلزمك تعطي انا كونت ممنوع معناها ما تنجمش تعطي حتى اون انتربريز تونيزيان في تونس elle ne peut pas donner un compte à une entreprise étrangère فهمت شنو اللي لقيت مشكله زاده اللي هما ما عندهم حتى فكره في على الليجيسلاسيون في législation في تونس معناها ما يعرفوش اسكو كاتيجوري سون بيرمي تستحق بيرمي ما تستحقش شنو هما لي لوا في تونس نتاع سو جونر دو فواتور لا عندهم فكره لا في تونس لا في افريقيا معناها قاعدين يبيعوا فريمون لي بيي اللي سيبلي هكا اوروبا شويه وامريكا دونك لقيت المشكله ما زالت موجوده عندي وفينالمون وانا قاعده نعمل في قهوه افيك ان امي وجبت له الحكايه ومن طو انا جو فولي فير كيكو شوز اذا مانيش حابه نمشي نخدم من غير ما نربح حتى شيء اكسبيرينس نحب نجرب حاجات اخرى قبل ما ندخل نخدم كان مشيت ما مشيتش وكان نمشي نلوج خدمه على روحي فهمت دونك انا قاعده نحكيو في برشا مواضيع وجبت الموضوع نتاع البروبليم هذا يا اخي قال لي علاش ما تعملهاش انت En fait, vu que je suis française, كيف تقول لي علاش تعمليش انت باش نمشي نعملها هو il était ingénieur en mécatronique donc إذا كان هو اللي je me dis il est un peu dans le domaine et il dit que c'est faisable بالنسبة لي أنا c'est faisable il y a pas ma famille علاش باش تقول راهو en plus c'est tout est dans la tête si on veut faire des choses on le fait donc c'est les obstacles احنا نحطوهم لرواحنا ما فماش لا فولونتي عبد الحب حتى لي obstacles تتعداو هذوك القدره فوالا تلقى لهم من بعد حلول اذا كان هكا دونك il suffit باش قال لي هكاكا ومعناها فسر لي شويه ان بو معناها علاش il m'a un peu argumenté علاش que c'est faisable فهمت باش انا زاده نبدا مانيش داخله في حاجه هكاكا في الحيط مانيش فاهمه جاي où ça a commencé هكاكا donc بديت من بعد j'ai forgé un peu l'idée كلي بورقه وستيل وحتى نكتب وشنو اللي نحب نعمل اكزاكتومون وشنو ما الافكار وشنو نحب فيها الكهرباء وشنو معناها كيما تقول انت organiser un peu ton business model كيفاش تحب تعمل مي سيتي با ان بيزنس موديل نتاع حط بي ام سي ولا صقوله بس عاد ننظم الافكار كيفاش نبدا فوالا انا مازلت ما نعرفوش انا وقتها هذاك الجو هذاك كل مازلت ما عنديش حتى فكره ما نعرفش حتى انتربرونور وستارت اب هذوك كل مازلت ما همش موجودين في القاموس نتاعي دونك مازلت وقتها جوست جي بري دي كيستيون اللي فينالمون يي ريبوند ا ان بيزنس موديل des questions هكا وبديت نجاوب عليهم et j'ai fait beaucoup de recherches sur le net على l'étude de marché عملت برشا recherche وune fois لميت les recherches هذوك الكل وعرفت روحي سي بون وين نحب نوصل واش نحب نعمل étape suivante بديت نشارك في les compétitions من les compétitions علاش مش باش نربحهم خاطر انا مانيش mais les compétitions خاطر فيهم ça forge, ça aide à forger le projet. Firme des formations, des formateurs, les compétitions في تونس, يعملوا لك des formations. يجيبوا لك des formateurs, des trainings, des workshops. بعد, au fur et à mesure que tu avances, il y a تربح compétition, il y a toujours ça. وانا j'ai pas les moyens باش نعمل formation بالفلوس. Donc, voilà, donc, نشارك ياسر في les compétitions هذوك rien que pour forger l'idée, le projet باش تبدا هكا affiner. وبعد la prochaine étape c'était l'équipe. Une fois c'est bon, l'équipe, il me fallait un cofondateur. من بعد تلقيته en 2016 بدينا مع بعضنا. Donc, اللي هو اسمه سيد الدين. Donc, c'est un ingénieur mécatronique
اللي معناها il était très très passionné. تفاجأت d'ailleurs نهار اللي قابلته وحكيت معاه على الفكرة. Il est très très passionné par l'automobile ملي هو في اليونيفرسيتي les clubs les compétitions معناها حتى يشارك في les compétitions البرة معناها voilà لقيته il est très motivé il est passionné par l'automobile. Mazel, il n'est pas très passionné par la mission, la vision, oui, mais avec c'est venu après. Donc, j'ai trouvé la bonne personne. On fait la paire, on se complète. Et donc voilà, le mashroua, c'est une voiture électrique, carba électrique pour personnes réduites. اللي تكون accessible directement au fauteuil roulant monoplace ou adapté inchallah à différents types d'handicap physiques voilà donc c'est notre start-up اللي قاعدين يعطيكم الصحة على اللي تعملوا فيه. أنا نحب نسألك كيستيون حسب التجربة نتاعك شنو الحاجات اللي ربحتها من بعد ما بديتي المشروع نتاعك يعني كيفاش ترى روحك قبل خديجة وخديجة بعد المشروع حاجات اللي سواء تزيدوا عندك ولا تبدلوا فيك ولا حتى تعلمتوا جدد هكا باش حاجات حتى اللي يعرفوني قبل يقول لك سي با لا ميم بيرسون باش حاجات لو قبل كنت عاقله حشامه عرفتك اللي ما نحكيش مع العباد لما هما يجوا يحكيوا معايا معناها j'étais pas très واحد même si j'avais l'esprit كلي نجرب ودستخطف معناها مانيش اللي نتردد وكل شيء مي كنت عاقله ياسر اللي هذاك برشا حاجات تنحت public speaking كانت تخرجني كنت قبل باش نحكي في حتى باش نهز صبعي ما نهزش صبعي راهو باش نوريك لي اللي كنت فيه معناها حتى باش نهز صبعي باش نجاوب على سؤال نحشم ما نجاوبش ما نهزش دونك حتى باش تخرجني نتكلم في السبورة ولا حاجة جيتي عادي نتبلوكي لك غادي فهمت تو نتصور في أي لحظة مساعدة باش لا تو وليت اكسترافيرتي تو بالحق جو فونس يا با دو سوسي في الحكاية هذه جو سوي معناها تحلت المشكلة هذيك وراهو مش وحدها معناها مش انت تحب إذا أنت تحب تبدلها الحاجة هذيك تبدلها سينو تقعد فيك فهمت دونك أنا ما كانتش عاجبتني الحكاية راه نخرج نبدا حشامة وعاقلة وكل شيء بها الحكاية من الأول ماهيش مقلقتني أنا بدي جيت مالالاز ما تساعدش الحكاية دونك جي ترافايي سور سا بديت بالاسوسياسيون لي اسوسياسيون وبشوية حتى لين بعد تو وليت ما عادش عندي مشكلة معناها في الحكاية هذه دونك ما عادش نحشم ما با دو سوسي وحاجه اخرى بيان سور تعلم برشا اكسبيريونس في كوتي انتربرونيال tu es en train de gérer une start-up donc تعلم برشا حاجات قبل برشا عباد نتصور اي بيان سور برشا دي مونتور اكسيتيرا اللي il t'aide à avancer donc avec l'expérience professionnelle هذيك ربحتها له donc j'ai gagné du côté professionnel et personnel aussi وزاد في personnel تعلمت حاجات اخرى اللي تعلمت نعامل على روحي اكثر خاطر قبل صحيح كنت نعامل على روحي سافا مانيش كلي يلزم يلبسوني ابروبو ما قلناش مي جو سوي ان فوتوي roulant اللي ما يعرفونيش دونك في كاروسه دونك صحيح كنت في الدار معناها ملي صغيرة نعمل على روحي نلبس حوايجي وحدي معناها اكسيتيرا أما تعلمت نعمل على روحي في حاجات أخرى ما أكبر اللي تنجم نهار آخر توصل تنجم تعيش وحدك ما وصلتش نعيش وحدي خاطر زاد ما نحبش الوحدة أما وصلت نجم نسافر وحدي أي فوالا تقعد ديما محلاها دونك تعلمت نسافر وحدي معناها جو مو ديبروي وحدي في الترونسبور وكل شيء هذاك تعلمت راسي صحيح قال لي كيفاش باش تعمل وما عندكش كهرباء وكل نهز روحي ونخرج ولا خاطر هو لازم مرة الأولى تجرب فوالا تتصرف فيها لا سيتوياسيون شنو تعمل لها شنو حلها اي والمرة الأولى اللي تجرب فيها هذيك هي اللي تخوف
تخوف برشا ناس يقول لك ما نجربش انا لانكوني ما نمشيش فيغ لانكوني. من بعد ديما نقول شنو عندي ثقه في ربي معايا ما عنديش شنو اللي باش يصير لي معناها او بيغ دي كا شنو اللي باش يصير باش يخطفوني في الكيس. دونك ما سي سا اون فيت واحد يجرب يفونس يحاول. دونك هذاك اللي تعلمت نتعامل على روحي فيه اكثر اللي عادي نعدي لك نهار كامل في الشارع من غير حتى مشكل نبدا وحدي فهمت كسوسوا في الخدمه باش نمشي نقضي دي تروك نشري حاجات من لي فورنيسور اكسيتيرا. دونك جو مي ديبروي واهم حاجه اللي نسافر وحدي ونعدي الجمعه برا وحدي ومن بعد نجي معناها من الطياره اللي توصل للوتيل تعمل ميسيون نتاعك اللي مشيت لها ومن بعد تروح. دونك هذاك الكل وان بلوس دو سا فما حاجات اخرين ريت كيف تجرب حاجات وتلقى روحك فونسوز وتعمل برشا بعدين تعمل حاجات جديده وحدك تلقى روحك عندك حاجات دي اكسبيريونس جدد. اللي خلتني باغ اكزومبل ان 2019 نبدا نعمل البلونجي الدايفينغ. دونك جو لي في ان 2019 ومن وقتها حبيتها الحكايه. C'était juste pour foncer. Il y a فما لقيت sur Facebook اللي حاب يمشي و c'était وقتها spécialement معناها ils acceptaient les personnes handicapées. مشيت بعثت لهم. Donc c'était la première fois اللي جربت فيها اني نعمل لا بلونجي sous-marine ومن غير لا مشيت للطبيب قبل ولا عملت تيست ريسبيراسيون ولا حتى شيء. معناها مشيت هكاك صدمت قلت لي ما كسرت لك حاجه في المخ. معناها بوغ تو دير ديما لي بارون ديما يخافوا عليك. دونك نتصور اي دونك تو فوا تتعلم حاجات. وكان جيت معناها قاعده في الدار وما نجربش وما نحاولش ما نعملش بلونجي توا فهمت. هو ديما فما كل شيء عنده ديما اول مره وانت فيك اول مره ذيك شويه هكا شويه كوراج من بعد حتى من بعد الحاجه تتغرم بها كما قلت انت حاجه تعرفك على حاجه جديده تنجم بعدك حتى سبور تجربوا بعد تقعد معناها تجربوا اول مره من بعد تقعد يبراكتس سبور هذيك. دونك فريمون جوست هكا الكوراج نتاع المره الاولى. فوالا هذيك سي لو ديكليك تاع المره الاولى هذيك اللي tu prends ton courage à deux mains ou tu fonces تجرب. وديما واحد يخمم عنده ما نخسره شنو باش نخسر. خير ملي يقعد نادم تاع يا ريتني ما جربت. بالعكس يولي نادم يقعد نادم اللي هو ما جربش. دونك نحب نقول لك اخر حاجه خديجه شنو انت هكا الميساج اللي تحب تعطيه سواء الاشخاص ذوي الاحتياجات الخصوصيه اللي هما علاش لا زاده يبداو المشاريع نتاعهم كيفاش عندهم ان بيزوان يحبوا يلقاو له حل والا حتى حاجه مغرومين بها ويحبوا يرسلونس فيها ويحلوا المشاريع نتاعهم والا كيف للاولياء اللي عندهم صغيرات باش يغرموهم بريده اعمال والتكنولوجيا وحتى هما باش يكونوا دي فيتور انتربرونور. خاصة لي بارون والعائلة مهمة برشا الحكاية. بيوز اللي أنا راني جو نسوي با اون اكسبسيون. مانيش راني معناها إذا كان أنا نجمت نعمل الناس الكل تنجم تعمل. أنا بالهانديكاب اللي تحب بنتي الكل فهمت حتى القراية يعني مانيش نفس القراية اللي نخدم فيها. دونك إذا تحب تعمل حاجة راني أنا جو سوي با معناها مش جو سوي با اون اكسبسيون اللي تخليك انت تخمم ما نجمش. بالعكس اذا كان انا نجمت انت تنجم. مانيش شكلي ان جيني ولا اينشتاين ولا لا كيف الناس الكل جست شويه عزيمه وتنجم تعمل. وراني عرفت برشا عباد انتربرونور وهانديكابي. كون جو دي انتربرونور مش معناها حلوا ستارت اب راهو معناها يعملوا على رواحهم ils entreprennent في حياتهم وفما اللي يديفلوب دي شوز وحده. فما اللي باغ اكزومبل جو سوبوز اللي تعرفوا انت زاده ايمن اللي il n'a pas fait d'études universitaires mais توا تبارك الله عليه il travaille avec les plus grandes entreprises internationales في tout ce qui est programmation. donc c'est un autodidacte اللي يتعلم وحده في الدار شاد البيسي وتعلم وقرا معناها فينالمون راهو حتى كان ما قريتش وما خديتش دبلوم يونيفرسيتير مش هذاك اللي باش يوقفك. نجم تتعلم حاجات وحدك قبل نتصور قبل ما نوليو عنا دي يونيفرسيتي وكل كيفاش كانوا يعملوا هذا اكسبير وهذا بروف وهذا
هذا فيلسوف واحد وحده يشري الكتب ويقرا ويتعلم ويسفرهم وحده حتى لين هو بطبيعته يولي ان اكسبير في الدومين هذاك بالغرام معناه وحده يتعلم فيه باش العباد من بعد يلغوكونيس يشوفوه اللي هو بالحق لا سيت اكسبيريونس في الحكايه هذه. دونك فينالمون راهو الدبلوم احنا نحبوا في تونس هكا دبلوم مسمار في حيط وخدمه واحد. ما عندكش دبلوم تتعلم تعمل حاجه تحبها كل شيء ولا تلقى حل لكل شيء. وفما حاجه انا ديما نقولها في لي سبيتش الكل. فما une citation اللي تعجبني برشا بالانجلي اللي تقول if you are needed by disability is a matter of perception and if you are needed by someone if you are j'ai oublié نسيتها. en tout cas هو شنو اللي يحب يقول في السيتاسيون اللي انت اذا معناها الهانديكاب سي جوست اون بيرسيبسيون واللي اذا كنت تعرف تعمل حاجه واحده في حياتك حاجه واحده بسيطه راك معناها ينجموا يستحقوا لك فيها الحكايه عبد دونك با فورسيمون مي انت ديجا وحدك معناها مش انت تفرض روحك ما انت ديجا عندك كل حاجه هذيك اللي تعرف تعملها والعباد لونتوراج تاعك يعرفك انت تعرف تعملها. دونك حتى من صحابك دونك اوتوماتيكمون باش يجيوك ليك انت باش يقول لك عاوني فيك الحكايه هذيك. دونك هذيك ابسط حاجه راهو حتى شجر سلمني شجر عندك شجر بون جدي سا بور بليزونتي مي هو فهمت المقصود معناها راهو تنجم تعمل اللي تحب عليه انت مش فيها كل شيء. فوالا وشوف ديما اغزر شنو اللي انت تنجم تعمل ما تغزرش شنو اللي ما تنجمش تعمل. الكل انا ما نجمش نمشي اسكو قعدت نغزر اللي ما نجمش نمشي ليه نشوف روحي شنو اللي نجم نعمل شنو اللي نعرف نعمل شنو من الحاجات اللي انا كابابل باش نعملهم بهذو مزوز عندي مزوز نجم نستعمل ما عنديش هذو مزوز عندي هذا شنو اللي نجم نعمل بيه فهمت. دونك اغزر ديما شنو اللي تنجم تعمل انت شنو دو كوا تو كابابل دو فير. واهم حاجه قلتها انت قبيله العائله لي بارون لونتوراج نتاعك راهي اهم حاجه في الحياه. ريت لونتوراج نتاعك ريت لونفيرونمون اللي انا عايشه فيه وكان ما جاتش امي معايا وخويا وعائلتي معناها لو كان ما جاتش لا فامي كيف تجي باش تعمل انت كل حاجه ما يحطولكش لي زوبستاكل صحيح يخافوا عليك مش معناتها باش تقول لك برا امشي اعمل تخاف عليك كما الصغار الكل. اما مهم جدا ان العائله تعامل اولادهم اللي هانديكابي كاينهم عباد عاديه في الدار ما نعملوش كيما هانديكابي كيف خواتك فوالا اثر بالبيبي l'entourage يأثر معناه il faut encourager ses enfants والمساندة خاطر بصراحة المساندة هذيك لو كان مش أمي تهز فيا وتجيب كل يوم باش نمشي نقرا اكسترا وتهز فيا لي زاكتيفيتي يونيفرسيتير وها عندي سيمينار ها عندي كونفيرونس ها عندي وركشوب كله راهو معناها سي تري امبورطون لا فامي كيف تبدا لونكوراج لا بيرسون ما يلزمش زاد نقولوا ميساج خليه في تركينه غاديك على خاطر هانديكابي ما ينجمش يعمل كل حاجه هذيك لا تصرف تعلم ويجرب وراهو سا سي معناها مش كان بور لي هانديكابي on peut dire فوالا الناس الكل معناها مش صحيح توا فوكس هانديكاب نحكي هانديكاب خاطرني انا منهم اما راهو avoir l'esprit solution وين كي مشاكل ديما تحاول تلوج حلول ما تغزرش المشكله هذيك كمشكله على خاطر باش معناها باش تغزر لها ك obstacle عراقيل اللي باش تتبلوكا غادي لا معناها think solution. دونك هذيك مهم ياسر للناس الكل que ce soit on est étudiant handicapé مازلنا كي تخرجنا لوجوا على خدمة أي حاجة
سي امبورطون. ميرسي بوكو خديجه، يعيشك. انا كملت الكيستيون ديالي، يعطيك الصحه عيسى اللي هو وقفت باش تحضر معنا كيف ما قلت لك من الاول. كهو ان شاء الله نعاودوها المره الجايه على كل شيء. ان شاء الله يا رب. ما جاي بحذايا عاد في اللوكات تجي وتشوفوا الكرة ان شاء الله. عايزك.